اه يا عيني نوحي فوحي، ويا نار علي روحي فوحي، يا سنين الفرحة فوحي، خليني ننسى همومي وتتفجر روحي. أو عائلتك اللي هو أبوك مرت أبوك ما عندهاش خبر وين تعيش، كيفاش تعيش، منين تاكل؟ عندهم وقت خبر. ما يحاولوش يوصلوا لك بحتى طريقة، يتواصلوا معاك، يعرفوك؟ أختي هما باعثينهم حاشاك كلب في الزبالة. واخواتك زاد لا علاقة، اللي ولاد أم ولاد مرت بوك؟ لا علاقة أخت، حتى نقابلهم في الشارع لا علاقة. déjà تو بكري عندي نص ساعة قابلت واحدة، قابلت أنا وبنتها، حتى قلت لها صباح خير، كي خسرت لي هكا حسبت روحها ما سمعتنيش وما راتنيش. احكي لي معاناة الأطفال لل SOS اللي أنت تربيت فيها، خلي الناس يوصل صوتها. معاناة ال SOS أختي كما SOS الزهروني باش نحكي عليها بصفة عامة، زي اللي كنت فيها أنا تاع الصغار، معاملة سيئة سيئة على الآخر، معاملة سيئة سيئة على الآخر أختي، و déjà سكروها هي تو. أنت كبرت فيها كيكا، قلت لي باش اللي يجيكم واللبسة والماكلة كيفاش كانت تتصرف ما بيناتكم؟ اللبسة أختي فكوها لنا المربين، و هزوا فيها لصغارهم أختي، خاطر اللبسة يجيبونا من الجمعيات لبسة باهية، خاطر احنا أيتام وكل، وهزوا فيهم لصغارهم. بوك حطك في ال SOS كان يطل عليك حتى لين عمر انت كبرت غاديك في ال SOS؟ ل 14 سنة. كان يطل عليك؟ جملة أخت، حتى نهار. حتى في الأعياد؟ جملة. ملا كيفاش رجعت تعيش معاه؟ ممكن هيك داروا فيه الجيران شوي وقتها باش رجعت. بعد 14 سنة؟ اي نعم. لقيتو بمرت بوك هذه كيفاش تعاملت معاك ملي دخلت للدار مع ولادها، كيفاش التفرقة كانت، كيفاش تحسها؟ بتفرق أختي تفرقة عنيفة برشا. كانت تضربك؟ اي نعم. تضرب ولادها ولا؟ لا. ماكلة كيفاش كانت الماكلة تتوزع بيناتكم؟ الماكلة أختي تعطيهم هي الماكلة الجديدة الطيبة الجديدة السخونة، وأنا تعطي فيها في الخبز اليابس، خبز البيت. كنت تحكي لبوك؟ نحكي له ما يسمعنيش، déjà قلت لك أنا. ما يسمعكش ولا ما يصدقكش؟ صدقنيش وما يسمعنيش الزوز. ولا تقول أنت ما يحبش يصدق؟ صحيح، ما يحبش يصدق. تو قداش عمرك أنت؟ أنا عمري أختي 20 سنة. 20 سنة، خرجت من دار بوك ولا قعدت؟ خرجت أختي. خرجت للشارع. قلت لك أختي déjà هو عارس بها كتبها لها باسمها. كي خرجت للشارع، الناس اللي في الشارع أول ليلة تعديت لك في الشارع كيفاش كانت؟ أول ليلة أختي ذيك ما ننساهاش بالرسمي، لقيت برشا عباد يرحم والديهم عاونوني بالرسمي. تاكل تشرب منين؟ لا يا أختي ما عندي ريستورانات، عند العباد يجيبولي كل مرة كيفاش. المبيتة كل مرة في بلاصة؟ كل مرة في بلاصة نعم. ما حاولتش تدق بيبين تتعرف على شكون يعاونك، نعرفش أنا مركز الإيواء ترجع وين كنت؟ تو ما عادش أختي 18 سنة ما عادش عندهم الحق، 20 سنة ما عادش عندهم الحق. يعني لازم تخرج الشارع وتعمل على روحك 20 سنة. نعم. السكنة كيفاه؟ السكنة والله كل مرة كيف في بلاصة. تحت قناطر تحت. نعم. ما تعرضتش حتى نعرفوا في الشارع خاصة في الليل. العمليات غاديكا في الليل براكاجات تحضروا حاجات ما نعرفوا الشارع التونسي كيفاش في الليل. والله يا اختي انا نعانيو باللي نعانيو، الواحد لازم يخاف على روحه. انت شخصيا ما تعرضتش حتى حاجة من هذا؟ صحيح تعرضت، مش ما تعرضتش. شنو هو بالضبط؟ braquage. كيفاش فضيت ال braquage؟ علاش عملوا لك braquage؟ شنو المطموع فيك؟ يعني عم نشوف فيك في الشارع انت déjà. عادي يا اختي براكيو عادي، تبيت في الشارع ولا ما تبيتش. الدواء يعمل اختي والزتلة تعمل وكل شيء يعمل اختي راه. انت تو في الشارع محافظ على روحك، عارف كيفاش تتصرف ولا صاي دخلت لدومينات مخدرات؟ اختي انا نصلي ملي انا عمري 10 سنين. الحمد لله يا رب. الحمد لله يا رب، ساترك يا رب. هاي شنو عندك نقطة أمل في الدنيا هذه باش تتبدل معاك، باش تضحك لك الدنيا؟ إن شاء الله عندي أمل في ربي أنا باش تضحك لي الدنيا. قاعد تسعى ولا كلامك هاو؟ لا نسعى أختي. تخدم على روحك؟ يا نعم. توا نقولوا message البوك البوك البوك، توا البوك اهم حاجة في حياتك هي توا بوك اللي قعد لك. بابا نقول له باللي تعمل ايش تعمل، عمر الظفر ما يتنحى من الصباع، عمر الخشم ما يتنحى من الوجه، باللي تعمل راك تبقى ديما بابا وتاج راسي، باللي تعمل. مرت بوك نقول لهاش ربي يهديه. هذاك شو نقول لها حتى انا، ان شاء الله ربي يهديك وربي يخلي لك صغيراتك وربي يطول في عمرهم. ان شاء الله توصل ال message هذايا، تسمع صوتك لعائلتك قبل كل شيء، وانت لازم تستحفظ على روحك خاطر الشارع فيه الباهي وفيه الخايب. بربي يشوفك حالة الزوالي يرفقوا بحاله، راهو برشا برشا الاف راهو يتباتوا في الشارع، امان ارفقوا بحالنا حتى شوية يا دولة، امان يرحم والديكم. وصلت صوتك ça va، ربي معاك ان شاء الله، ربي يوفقك وان شاء الله ربي يحب.